حياكم الله متابعينا الاعزاء، رجعنا لكم بفيديو جديد. هذا الفيديو راح نشرح فيه تطبيق زينة لايف، احد تطبيقات التواصل الاجتماعي وتطبيقات البث المباشر والربح من داخل التطبيق من خلال الهدايا او البث. تقدر تستلم ارباحك عن طريق الوكلاء. رابط التطبيق راح اخلي لكم اياه بالوصف، تقدر تنزله وتستفاد من عنده وتستمتع به. أول ما تفتح التطبيق راح يظهر لك هذه واجهة تسجيل الدخول أو واجهة إنشاء الحساب. يمكنك إنشاء الحساب عن طريق جوجل أو الفيسبوك أو رقم الهاتف. هسه احنا حاليا راح نسجل دخول عن طريق الجوجل، فنختار الحساب ونرجع لكم. بعد ما اختارنا الحساب جاي يحمل ويانا التطبيق. حاليا مثل ما جاي تشوفون ظهرت لنا هذه الواجهة، فهذا هو الاسم والصورة الشخصية، كذلك تاريخ الميلاد واختيار ذكر أو أنثى. من ثم نضغط على تم. هذه هي الواجهة الرئيسية للتطبيق، وهذه هي مكافأة تسجيل الدخول اليومي. حاليا نضغط على تسجيل الدخول حتى نحصل على المكافأة ونضغط على تأكيد. هذه هي الغرف الخاصة في التطبيق، عندك هنا العراق، مصر، المملكة وغيرها من هذه الدول. هذه هي الصفحة الرئيسية والوكلاء أو خدمة العملاء وكذلك الغرف. هذه هي الدردشة الخاصة في التطبيق، عندك تقدم بطلب أو نشاط أو زوار، وهذا الملف الشخصي الخاص بنا. طبعا هذا هو الملف الشخصي، نقدر نشحن الكوينزات وكذلك التزيينات، تقدر تشتري من المتجر وغيرها من هذه الأمور. هسه حاليا ندخل على كيفية إنشاء غرفة، نقوم بالضغط على غرفة، بعد ذلك نضغط على إعلان. يمكنك وصف محتويات غرفتك وكذلك تسمية غرفتك والصورة الخاصة بالغرفة. نضغط على حفظ. حاليا مثل ما جاي تشوفون حاليا تم إنشاء الغرفة. مثل ما جاي تشوفون حبايبنا انشأنا الغرفة، وتقدر تنتظر الأشخاص يدخلون إلى غرفتك وتبدأ بالدردشة. هنا الهدية، هذه هي الهدايا اللي جاي تأشر يمنا. هذه هي الهدايا، يقول لك عنده شحن للمرة الأولى، يمكنك الحصول على باقة من الهدايا. تقدر تشحن التطبيق وتستلم الكوينزات من أجل الدعم داخل الغرفة الخاصة بك. طبعا طريقة سحب الأرباح مثل ما قلنا عن طريق الوكالات، تقدر ترتبط بأي وكالة أو تسحب الكوينزات الخاصة بك. أتمنى تستفادوا من الفيديو ولا تنسونا من اللايك والاشتراك. مع تحياتي للجميع.